خليني اقول لك ايه اعراض اضطراب الطاقه اللي ممكن يظهر عليك. اول حاجه انك تحس دايما انك في قلق وتوتر مستمر. كل ما تحس انك في قلق وتوتر مستمر وحاسس انك قلقان ومنزعج، كل ما تعرف ان بوابات الطاقه عندك فيها خلل. اعراض كتير بقى ممكن تظهر عليك، زي مثلا ان يكون عندك مرض عضوي متكرر، زي مثلا صداع، وكل ما تروح تعمل كل التحاليل والفحوصات بتاعتك تلاقي نتائجك مظبوطه، ما عندكش اي مشكله عضويه خالص، ولكن الصداع بقى متكرر لدرجه انه بقى مزعج جدا بالنسبه لك. ده مؤشر قوي جدا على انه في خلل في منظومه الطاقه الحيويه بتاعتك، لانها المسؤوله عن سريان واداره الطاقه جواك. عرض تاني من الاعراض اللي ممكن يحصل لك وتعرف منه ان في خلل على مستوى الطاقه، انك ما تكونش قادر تعبر عن اللي جواك بشكل كويس. كل ما تحس انك مخنوق وتحس ان في كلام كتير جواك وعايز تعبر عنه ومش قادر، ده معناه ان واحده من مداخل او بوابات الطاقه المهمه عندك فيها مشكله، فيها خلل. كل ما هتعيد التوازن لجسمك، كل ما الاعراض دي هتختفي، كل ما هيحصل ريست لمنظومه الطاقه الحيويه كلها جواك. زي ما بيحصل كده مع الكمبيوتر، اول ما نحس انه هنج بنبقى محتاجين نفصله، نعمل له ريستارت، ريست. خليني اقول لك ان اعاده التوازن لمنظومه الطاقه بتاعه الجسم ده مش مجرد تقنيه، ده كونسبت، دي فلسفه، دي اداره لازم تعملها بين نفسك وجسدك. ربنا في القرآن بيقول: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم لذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. خليني أوضح لك فكرة تطمئن قلوبهم. ده إحساس السكينة، الطمأنينة اللي بيحصل جواك لمجرد إنك تعمل ضبط لمنظومة الطاقة اللي جواك. أول ما تحس إنك خرجت بره طمأنينة القلب، اعرف إن في مشكلة في منظومة الطاقة بتاعتك. عشان كده في القرآن لما ربنا بيقول ألا بذكر الله تطمئن القلوب، يبقى معنى كده إن منظومة الطاقة الحيوية بتنضبط بمنتهى السهولة بمجرد إنك تدخل في حالة ذكر لله. خليني أقول لك إن الذكر مش معناه إنك تقول الله حي خالص. الذكر أنك تتذكر أن للكون إله، فتدخل في حالة تواصل معاه، فأنت الآن في حالة ذكر حتى لو مش بتفتح بقك. الذكر هو أن تتذكر الله سبحانه وتعالى. يعني دايما نفسك هترجع لهدوء لما تقدر تحقق التواصل بينها وبين ربنا، ودي واحدة من أهم التمارين اللي ممكن نعملها عشان نرجع اتزان الطاقة بتاعتنا. خلينا نجرب نعمل تمرين مع بعض ونشوف ازاي منظومة الطاقة ممكن تنضبط بمجرد ذكر الله. اقعد في مكان هادي، وزي ما احنا متعودين خد نفس عميق. خد شهيق لغاية لما تحس ان صدرك اتملى تماما بالهواء، بعدين طلع الزفير لأطول مدة ممكنة. حافظ على هدوءك، غمض عينيك، حط ايدك على قلبك. وانت في الحالة دي، مع كل شهيق وانت بتخرج الزفير، قول الله. حس بترددات الكلمة جوه قلبك. خد شهيق تاني وخرجه، وانت بتخرجه قول الله. كرر التمرين أكتر من مرة. خليك متيقن إنه مع كل مرة هتعيد فيها التمرين هتستشعر بهدوء وطمأنينة وسكينة في العمق، ودي سكينة التواصل مع الله. نرجع مع بعض. لو قدرت تحافظ على التمرين ده على الأقل 5 مرات في اليوم مع كل صلاة، هتلاحظ هدوء داخلي عميق. هتحس ان في جودة نوم مختلفة ما حسيتش بيها قبل كده. هتحس كمان ان في مرونة في التعامل مع الناس. إعادة التوازن بتاع الطاقة بتاعك ممكن يغير حياتك. ممكن كل الأعراض العضوية والنفسية اللي انت بتشتكي منها تزول بمجرد انك تعمل ريست. الطاقة الحيوية بتعمل صيانة دورية لنفسك وجسمك. حافظ عليها عشان تحافظ على جسمك العضوي وما تشتكيش من أمراض كتير. في الفيديو الجاي هنتكلم عن موضوع مهم جدا متعلق بالعلاقات. ازاي ممكن علاقات تعمل لنا استنزاف، وازاي ده يكون ليه علاقة بالطاقة الحيوية. اشوفكم المرة الجاية.